والآخرة والفوز والفوز بالجنة بالجنة والنجاة والنجاة من النار. من النار. اللهم اللهم ربنا آتنا في في الدنيا حسنة حسنة وفي الآخرة وفي الآخرة حسنة حسنة وقنا عذاب عذاب النار. النار. اللهم ربنا إننا آمنا واغفر لنا أنت غفور رحيم. اللهم ربنا ارحم علينا أنت خير الراحمين. اللهم ربنا آمنا